الله الرحمن الرحيم. السلام عليك أيها السيد الزكي الطاهر الولي والداعي الخفي. أشهد أنك قلت حقا ونطقت صدقا ودعوت إلى مولاي ومولاك علانية وسرا، فاز متبعك ونجا مصدقك وخاب وخسر مكذبك والمتخلف عنك. أشهد لي بهذه الشهادة عندك لأكون من الفائزين بمعرفتك وطاعتك وتصديقك واتباعك. والسلام عليك يا سيدي وابن سيدي، أنت باب الله المأتي منه والمأخوذ عنه. أتيتك زائرا وحاجاتي لك مستودعا، وها أنا ذا استودعك ديني وأمانتي وخواتيم عملي وجوامع أملي إلى منتهى أجلي. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. سلامات.